السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. إذا جولة جديدة عند ماكسي بازار الكائن بحي إمامة قرب مسجد علي. إذا راني مشيت درت جولة جديدة. إذا ما شاء الله، يعني راه بدل les rayons، نظمهم أكثر، وتعرفوا باللي عند ماكسي بازار toujours عنده look جديد. راه بدل، يعني راه دار هذا ال rayon، راكم تشوفوا ال rayon راه داره غير البلاستيك، ما شاء الله. يعني ماشي واحد راه يشكر ولا، c'est la vérité. يعني ونظم، راكم تشوفوا عند ماكسي بازار toujours كما يقولوا الهمه والشان. نشوفوا هذا اللي دار هذا جديد، هذا ال coin الخاص غير ب شوف غير les fleurs، شوف les pots de fleurs، شوف شوف ما شاء الله، هذو كاع 15 mille. راكم تشوفوا cute ما شاء الله، شوف ما شاء الله، يعني كل pot بوحده تقولي كاع نديهم. شوف كاين اللي كيما هاك، كاين اللي كيما هاك، كاين اللي كيما هاك، شوفوا كاين اللي كيما هكا. voilà، ها ها ما شاء الله، والله العظيم vraiment تنولي وندي غيروني. هذو كاع 15 mille، les pots شابين، les couleurs شابين. شوفي فيه الحجرة هنايا، شوف كاين الحجرة رقيقه، كاين الحجرة في ال blanc، كاين الحجرة هكا. شوف كي داير هذا هو ال côté تاع les pots de fleurs صغيرين، تحطهم فوق ال potager، في bibliothèque صغيره، في les chambres تاع الولاد هكا صغيره، يعني ما يرفدش البلاصة ما شاء الله. اذا نقول لكم، نقول les fans تاوعي، نقول لكم مرحبا بكم في كل وقت. انتم تحفزوني، ديروا les partages، ديروا شنو نقول لكم مع اصحابكم مع احبابكم. toujours عند ماكسي بازار الكائن بحي الإمامة قرب المسجد علي. أروحوا تشوفوا بعينيكم، يعني خير من اللي نقول لكم أنايا. إذا نشوفوا les pots، شوفوا حتى les pots شابين، les couleurs. هادو 25,000، هادو l'assiette تاعهم من تحت toujours، هادو 25. شوف هنايا، voilà هادو les pots. غادي ندير لكم، شوف هذا ال rayon كاع راه، شوف غير تاع البلاستيك، تاع اللي تضربوا عليه تجبدوه، تلقوه. voilà هادو، شوفوا هادو، هذه الطابلة ولا هذه 1,650,000، وحدة كبيرة وحدة صغيرة. شوف تاع الديكور، ها ما كاين هادو غير les pots. انا باغي ندير لكم كاع جولة في تاع البلاستيك هكا، ما خصصهاش لحاجة معينة. voilà شوف هادو 22,000، هادو les pots. هكا كي تدخل يعني تعرف واش تشري واش، ما شاء الله، والنقاء عندهم، النظافة والنظام ما نقولكمش، يعني صراحة حاجة روعة روعة، يعني كالمعتاد ما كانش حاجة زاد غير الحالة، كل خطرة يبدل. هذه 4000، شوف هذه 5500. هذو البطاط تاع البلاستيك، شوف هادو تاع les céréales شابين ما شاء الله. هادو شحال؟ 25 mille. هادو شابين تاع les céréales، تاع البقوليات الى غير ذلك. كاين كيما هاك وكاين كيما هاك. شوف هادو 10 mille، وهادو كبار، هادو ما شاء الله، هادو 20 mille، 20 mille الوحدة. هذه 10 mille. هادو الصغار، شوف حتى الصغار هادو كل وحدة والاستعمال نتاعه. شوف هادو شحال؟ هادو 6000. شوف هادو 10 mille. هادو كبار، هادو تاع الفريجيدان تاع التنظيم 13 mille كيما هكا. هادو 15 mille طوال، هادو 6000. شوف هادو 6000، هادو 13 mille. شوف 13 mille هادو 15 mille. ها voilà كاين les boîtes شابين، هادو 10 mille، 10 mille هذه، ها 10 mille، وهذه 15 mille كبيرة. هادو 6000 وهادو 25 mille، هادو 8005. وهادو شحال؟ هادو 35 mille، هادو كبار، هادو 35 mille، هادو 35 mille. كاين في ال blanc، هادو كبار 60,000، وهادو 70,000 كبار. إذا كاين les boîtes منا، شوف كاين les boîtes تاني منا، شوف هادو شابين تاني، هادو 8005. voilà ها هما ولات في الغوج. كاين هادو في blanc cassé. شوف هادو كي شاب، هادو كاع 8500، هادو 13 500، voilà 13 500. les couleurs راهم منهم وعليهم. الاحجام تاني كل واحد، ارواحوا تشوفوا بعينيكم احسن، de plus près c'est mieux، نتوما خير مني انايا. راكم تشوفوا هادو les boîtes، هادو 23 000، شابين. حتى les couleurs sont tapantes ويجبدوك. كاين في ال rose، كاين، شوف هذا اللون كي شباب. شوف هادو 30 000، شوف ما شاء الله، 45 000 هادو، شوف شابين كبار. السلام عليكم، لاباس حفيظ؟ الله يعاونك. 30 هادو، 30 هادو، ها ما شاء الله. كاين les thermos تاني لمنا، كاين les thermos هادو تاني ما شاء الله. وهادو تاني شوف شابين تاني، راهم كاينين منا عندكم. واش هادو 15 000. هما les boîtes تاني هادو منا شابين، هادو 110 كبار، وهادو 87 000، وهادو 110 000، هادو 73 000، هذي 75 000، 80 000، وهذه 95 000، وهذه 135 000، هادو 172 000. كاينين 65 000، هادو 58 000 هادو. وكاينين هادو، ها les spatules هذي، كاين هكا spatule، كاين كيما هكا. كاين صفايات ما شاء الله. كاين منه هذه 200 000. هذه coupe تاع البصلة، هذه 100 000، 100 000. voilà هذه presse تعصر تاع، هذه 70 000، تاع التوم، تاع الطماطيش ما شاء الله. شوف باطل. هذه des pinceaux gâteau 42 000. وكاين خدمة منا تاني، كاين في ال rose، كاين في ال blanc، كاين في ال noir، كاين في ال bleu، كل واحد و les prix تاعه. كاين منا plastique les boîtes، شوف على كل لون، كل واحد وكيفاش. شوف كاين سلل منا، كاين هادو تاني ميت، هادو 20 في les boîtes، شوف 20 000. راني درت لكم غير نظرة شاملة، يعني غيروا ال rayon، غيروا ردوه ما شاء الله، والله العظيم ما شاء الله. يعني مهتم بهذا البازار تاعه، صاحب المحل او صاحب البازار مهتم بالنظافة تاعه، كيش يقولوا بالتنظيم تاعه الى غير ذلك، يعني ينصح به. وهكا يعني المستهلك يلقى راحته. شوف كاين هذيك طابلة وده زاد فيها هذه القطعة تاع الزاج جات باش تحميها. الطابلة هذه 1 300 000، فيها 6 تاع الكراسة، كاين في ال marron وكاين في ال noir. شوف les chopes هذوك، حتى من بعد نعاود نجي ندير لكم كل جناح ندير لك، ندير نخصص له يعني فيديو. انا غير جيت نشوف لقيت داير التغييرات، راني ندير لكم غير جولة عامة في هذا الطابق تاع البلاستيك، خاصة الطابق الاول je crois. اذا هنا هذو naturel je crois، هذو 100 000، 195. شوفي هذه la plante، هذو naturel، هذه 195. هذو تاني naturel، شوفي كي شابة، هذه 205 000، شوفي كي شابة اللي بغا. شوف شوف هذو naturel شابين، حاجة مليحة زادها. اضافه للبازار 195. شوف حاجة مليحة في زادها، هذو كاع 195. هي هوا بلاستيك دايرة في الطابق الاول، ما شاء الله. شوف الحاجة اللي تضرب عليها تتلاقاه. شوف les couleurs، شوف باش قاش نقول لكم. اذا ان شاء الله نعاود نولي له كل حاجه، يعني نخصص كل فيديو الحاجة خاصة به. اليوم راني جيت وتلاقيت les rayons كاع changea les rayons، بدل وجات حاجة مليحة هكا نظمه اكثر. كيما هادو les plantes انا عجبوني، naturel ماشي بلاستيك، مليح. اذا في الاخير نقول لكم ان شاء الله تكونوا تمتعتوا معايا شوية في هذا الفيديو وديتوا فكرة على الاشياء اللي راها في هذا الطابق وفي الاشياء اللي في هذا ال rayon. اذا نتمنى لكم ان شاء الله partagez مع اصحابكم، عنده كلش والله بدون مجامله، النظافه، التنظيم، الاستقبال، الى غير ذلك. هذا toujours في ماكسي بازار في اليمامة قرب مسجد علي. نخليكم مع هذه الصورة الجميلة اللي هذو les plantes naturelles، يعني نباتات طبيعية 100%. شوف كي شابين. تبقاو على خير، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.